chaque matin entre 6h et 10h, c'est votre good morning. Qui dit good dit c'est bon, et qui dit morning, c'est bien le matin. Et on est bien le matin, les amis. En ce lundi, ça nous fait plaisir de vous retrouver. Lundi 24 septembre, et qui dit lundi dit Dr Chahabi. C'est comme... Docteur. C'est vrai que le docteur il est matinal. À l'heure où on fait encore des rêves presque nocturnes, le docteur il est déjà en train d'opérer des yeux. C'est mission Eye of the Tiger. Qui est le docteur? Très bien. Merci beaucoup d'accepter notre invitation du lundi matin. Chaque lundi on parle ophtalmo, les amis, et tous les jours il y a un certain Hicham Al-Assoui. Alors باش يبان لك شي حاجه خاصك تشوف. هو هشام العسوي هو هذاك الراجل هذاك اللي هو معنا، هو اللي تيقول كل شيء باين. غادي نشوفوا واش بان لي اليوم. انا كيبان لي ازرين بس باسكو سي on va voir ce que اش بان لي. on revient juste après avec le docteur Chahabi. Ce qui se passe dans la société marocaine, il la critique et après il vous fait ça tranquillement. En une minute, il vous explique tout. Merci de votre fidélité chaque matin entre 6h et midi d'habitude, mais là on revient à la formule ديال 10 parce que تولفت هذيك ديال 12 حيدوا عليا ما كنتش ساج في لي فاكونس كتبدا الحلحه. صباح دكتور الحمد لله. كي داير اتابيا médecin tout en blanc خايفين là, on a peur presque. On est très content de te retrouver vraiment docteur ophtalmologue. Alors l'ophtalmologie docteur c'est donc une branche de la médecine, mais cette branche comme toute la médecine a une explication. Alors c'est vrai, on pourrait expliquer le rapport entre les humains, mais le rapport entre le patient et son praticien, toi dans ta clinique, comment ça se passe? Est-ce que c'est quelque chose qu'on étudie? Est-ce que c'est quelque chose qui est naturel ou les deux? Comment ça se passe مع les malades docteur? اولا لا بغيت باش نتكلم بالعربيه على السؤال هو انه العلاقه بين الطبيب والمريض بصفه عامه وليس خاصه في المصلحه ديالي، هو ان هذه العلاقه خاص المريض يعرف بان العلاقه بين الطبيب والمريض راه ملي كيمشي عند الطبيب ماشي باش غادي يداويه وغادي يشافيه، اللي كيشافيه هو الله سبحانه وتعالى، ولكن كيخص الطبيب عنده واحد الالزاميه، لان بحال كاين واحد العلاقه اللي هي ولو ما كاينش هناك ورقه بين الطبيب والمريض، ولكن هناك علاقه لان الطبيب من المفروض عليه انه يعطي جميع الامكانيات لهذا المريض باش يمكن يتشافى، ولكن ماشي بالضروري انه يشافيه. ولهذا فكنلقاو في عده صحف كنلقاو مثلا مشاكل اللي وقعات، مثلا سيده كتكون ماتت جراء عمليه جراحيه او يعني كتكون مضاعفات، ودائما كنحطوا الطبيب كمسؤول على هذه المسائل هذه. ربما تكون هناك حالات اللي فيها مسؤوليه ديال الطبيب، ولكن خصنا نفهموا اشنا هي العلاقه بين الطبيب والمريض. وملي كنمشي عند واحد الطبيب راه ماشي بالضروره انني خصني نوصل لهذيك النتيجه اللي بغيت انا. بحال مثلا ملي كيجي انسان عنده مثلا مرض السكري، كتكون الشبكيه عنده مريضه، كيقول لك علاش ما قالش لي الطبيب؟ ملي كيقول له الطبيب راه عندك هذا الشيء واعر، كيقول لك خلعني الطبيب مشيت جلست في حالي. ملي ما كيقولش له، كيقول لك ما كون فسر لي انا ما فسرش ليا. لان خص وكنعطي مثال اخر كنعطيه دائما بالنسبه للناس اللي كيجيو لعندي، كنقول لهم علاش ملي كتدي الطفل ديالك للمدرسه النهار الاول غتقيدو في الابتدائي، ما كتمشيش عند هذاك المدير ديال المدرسه وكتقول له الله يخليك غتضمن لي بان هذا الوليد هذا يكون طبيب ولا يكون نور الدين ولا يكون لا انا كان نور الدين ما يقراش يخرج ليا واحد يعني واحد نجم بحالك او ينجح في الميدان ديالو، ما كيقولهاش للمدير، يقول لك ما غيخرج لي هكذا ما نقيدوش. اذا هذه المساله هذه باش كنقرب المريض باش يفهم بان العلاقه بيني وبينه يا اما كيدير فيا الثقه وكيعرف بان راه غنعمل معاه جميع المجهودات، والمسائل اللي كنتمكن منها راه غنعطيها له، المسائل اللي ما كنتمكنش منها كنحولها على الناس، لان واخا في العين كاين عده مسائل ما كنعملهاش انا في جراحه العيون، بحال مثلا انفصال الشبكيه لو ديكولمون د لا ريتين كنصيفطوا الناس اللي هما متمكنين في
هذاك الميدان، وكنعطي ماشي من الضروري ان تكون عندي الجواب لجميع التساؤلات ديال المريض. لازم ان المريض خصني نفسر له، نقربه من المرض ديالو. مع الاسف بعض الحالات ان الناس ما كيتقبلش انك تقول له راك جيتي معطل، هذه المسائل اللي درتي باش يفهم بان في الطريق اللي غنمشيو فيها. ولكن على كل حال ان من الواجب ديالي ان نفسر ونقرب للمريض من ان هذا المشكل ديالو راه مشكل يعني عنده علاقه بالمرض ديالو، وراه ماشي من الضروري ان غنشافيه. ولكن الاجباريه اللي عندي هي اجباريه ديال الوسائل اللي موجوده خصني نديرها للمريض. Docteur Chabi, je sais que Aziz Alek, le fait de venir le matin sur Shada FM, là-dessus, parce que c'est important pour, ne serait-ce que pour ton, juste qu'il y ait une compréhension. الناس ما الواحد كان شي ناس تيخليو رسوم تيمرضوا عاده تيجيو عند الطبيب تيقول لي دكتور اش عندي. مي سي une éducation, c'est une culture, docteur. علاش حنا في par exemple les on l'avait dit à la rentrée, علاش ما تنعلموش لولادنا ماشي ils deviennent des malades en puissance. Mais خاص الواحد quand même de temps en temps يقول عندي واحد المشكل هنا، ولا علاش ما نمشيش نشوف juste un petit fond d'œil ولا شي حاجه. Est-ce que ça c'est possible؟ شي واحد يجي يقول لك انا ما عندي والو دكتور، بغيتك دير لي شي اناليز وهذاك الشيء، كاينين ولا قلال؟ كاينين ربما حتى البرامج بحال اللي كتقوم بها هنا شاد اف ام يعني تحسيسيه وكيفهموا الناس بعض المسائل. الان الحمد لله اللي يثلج الصدر هو ان هذه المواضيع اللي كنتكلموا عليها كنلقاو عدد ديال الناس كانوا كيتسائلوا على هذه المشاكل. ربما الناس اللي كيكلمونا عبر الهاتف كيكون حالات اخرى اللي ما تكلموش معنا وعندهم نفس الحالات وكيفهموا بان راه هذيك الحاله كيجيو باش كيسولوا او كيمشيو عند الاطباء ديالهم في المدن، وكنعطيوهم امتى يمشيو. يعني كاين واحد الوقت اللي هو معروف ان الانسان خصو يمشي قبل من التمدرس بالنسبه للاطفال، ومن بعد التمدرس كتولي مساله عندها علاقه واش هذاك الفحص كان سليم ولا غير سليم، واش من الضروري انه يعمل فحص سنوي او كل سنتين. وبالنسبه ل 40 سنه، ولهذا باش نكمل لك الشطر الاخر ملي كيجي المريض وكيقول لك انا كيجي مأخر كتقول له وراه جيتي معطل، اش كيقول لك؟ هذا الشيء اللي عطى الله، هذا الشيء اللي عطى الله. كنقول ماشي هذا الشيء اللي عطى الله، راه هذا الشيء عطيتيه انت. الله عطاك العقل باش تفكر بان خصك تعمل واحد الفحوصات يعني بالنسبه للطفل ديالك او الانسان ملي كيوصل 40 سنه. من 40 سنه لازم خصو يعمل واحد الفحص، لان كاين عده مسائل اللي ما كتبانش. حتى انا ما درتهاش. انا باغ اكزومبل جي ديباسي لي 40 ans ما نديرهاش. سي فري فات سكو جو دي مي فات با سكو جو في، سي موا سا. دكتور كاين الدراري الوليدات مع عائلتهم والديهم يسون arrivés à un certain âge، هما سي ا او كون سادريس اوسي. هاد الناس هادو اللي تيتصنتو دابا يمكن في طوموبيلتهم عندهم والديهم ساكتين. دي فوا on sait pas dire qu'on a mal aux yeux, on sait pas dire que ما بقى يشوفني عندنا تنشوفوا. انا je le vois avec ma mère par exemple, et je t'en remercierai jamais assez docteur. C'est en te rencontrant que ma mère elle a voulu se faire opérer de la cataracte. Jusqu'avant elle s'en fichait, mais en fait ما كانش تشوف، ما كانش تشوف وما قالت والو. هي pensait que voilà الشوف ديالها بدا ينقص. elle arrive à 60 ans تقول voilà الشوف ديالي راه بدا ينقص. en fait non، بتحيدت هذيك لا كاتارات قالت لي الناس تيبانوا ليا بايدين. elle voyait en fait c'était tout était flou chez elle, mais elle disait خاصنا ندادر. وكانت تقول لخواتاتي mais ça elle disait mais non maman tu déconnes. en fait c'est faux. il faut vraiment prendre les appels du pied ديال les parents vraiment au sérieux docteur. نو المشكل هو ان بالنسبه للحاله ديال الوالده ديالك على الاقل راها جلاله، ولكن كاين الحالات مع الاسف انهم اللي غادي يجي ما لقاوش له الحل. يعني ان كان مشكل ديال الضغط في العين، ان العصب البصري ما بقاش كيشتغل، كاين مشاكل اخرى اللي كتجي متاخره. ولهذا ما خصناش نتسناو حتى تكون هناك اعراض او هذاك السيد او السيده ما كتكلمش شيء وما كنعرفوش شنو عندهم. خص الانسان من 40 سنه سنويا يعمل واحد الفحص باش يعرف واش عنده ضغط، ما عندوش ضغط، عنده مشاكل في الشبكيه، الاحتياطات اللي ممكن يعملها. لان بالنسبه للعمل الازرق او الضغط او الجلوكوم راه مع الاسف ما كايناش الاعراض. ودائما كنقول للناس وكنعطي خصوصا السيدات اللي هما في البيت كنقول لها واش ملي كتحطي واحد الطنجره فوق العافيه واش ما كتبقايش تقلبي عليها مره واش تشمي ريحه الحرق عاد كتمشي تقلبي. راه الجسم ديالنا راه لازم الانسان السياره ديالو كيقلب لها الزيت الماء قبل ما يسافر. اذا هذه المسائل هذه خصها تولي عندنا في الثقافه ديالنا ان خصنا نعملوا فحوصات. هذا خص يكون عندنا طبيب عام ديال الاسره، لان كاين عده مسائل غنتجاهلوها. ما يمكنش غنتكلموا على جميع المسائل
مسائل، لان كاين الانسان مثلا انا كنتكلم على العين، ولكن الا كان طب عام غادي كيعرف بان كل سن عنده واحد العدد ديال الامراض اللي ممكن ان نتفاداو المضاعفات ديالها. وشحال من واحد كيقول غنمشي عند الطبيب غيجبد لي هذاك المرض وغنولي عارفه. اللهم تعرف المرض اللي هو موجود وممكن ان ما توصلش للمشاكل اللي واصل ليها ناس اخرين، لان كاين ناس اللي عندهم السكري وما كنكونش لهم الشبكه وما كيوصلوش للانسولين وما كيكونوش عندهم مشاكل، لان كيكون فاهم اشنو كيعمل هذاك السكري في الجسم وكيعمل واحد الحميه. ما كنخليوش حنا حتى كنوصلوا للمضاعفات وعاد نبداو كنتقاتلوا مع هذيك المضاعفات، لانها كتولي من جميع الجوانب. بحال مثلا السكري كيكون في العين، في القلب، في الكلي، في الرجلين، كتكون عده مشاكل اللي ممكن ان لو مشينا عند الطبيب غتاخذ لنا ساعه، يعني غادي تفهم بان خاصك تعمل واحد الحميه، خاصك اشنو تاكل اشنو ما تاكلش، ربما تحرك. يعني كاين مسائل اللي قبل ما نوصلوا للمرض. Il y a peut-être des chefs d'entreprise ou la juste des professeurs, des instituteurs, leurs employés ou leurs élèves. Est-ce que la médecine du travail, docteur Tbib il est averti? Toutes les entreprises ont un médecin du travail, parce que moi, pour avoir travaillé en France, avant de signer n'importe quel contrat, je devais passer devant la médecine du travail pour qu'il fasse des analyses de mes poumons, de mes yeux, un check-up entier pour voir l'état de la personne. واش هادشي سي كلكو شوز على حسب الشركات، على حسب المستوى. كاين الشركات اللي هي يعني parce que ça aussi c'est une responsabilité. Le patron a par exemple par exemple des personnes qui travaillent sur l'ordinateur toute la journée. يقول لهم voilà, une fois par an je vais vous faire un check, tout le monde ira voir un médecin et revenez avec des analyses ophtalmologiques, parce que c'est bien pour lui aussi, c'est bien pour son entreprise, ça rassure. ça. هذا بالنسبه للشركات اللي هي مهيكله، واحد الهيكله اللي داخله في الاطار العالمي وكتحترم المعايير القانونيه العالميه. ولكن كاين الناس اللي كيشتغلوا في مؤسسات اللي هي بسيطه وصغيره، ولكن هذا لا ينفي ان ماشي من الضروره ان طبيب الشغل، لان طبيب الشغل بصفه عامه هو كيركز على هذيك المؤسسه اللي كيشتغل فيها والخاصيات ديال هذيك المؤسسه. مثلا كان كيشتغل في واحد المؤسسه اللي هي فيها غازات اللي هي ربما كتاثر على التنفس، كيعمل واحد الشروط معينه على حسب كل مؤسسه وشنا هما الخاصيات. ولكن هذه بالنسبه حنا كنتكلموا مع جميع المواطنين المغاربه اللي هما عندهم الحظ انهم يشتغلوا في المؤسسات اللي هي مهيكله، ام الناس اللي هما في القطاع الخاص او اللي ربما حتى في الاساتذه مثلا او المعلمين اللي هما كنحيوهم، لان مع الاسف الشديد كاين بزاف الناس اللي كيشتغلوا في واحد الاماكن اللي هي نائيه وبعيده، وربما كيتفرق الزوج مع الزوجه ديالو، وكاين عده لان كنحييهم هذا الدور اللي هو اساسي اللي كيقوموا به، وهما مع الاسف ما عندهمش واحد طبيب الشغل، يعني هي وزاره التعليم وما عندهمش المعلمين، ما عندهمش اللي فعلا. اذا كاين المساله كيخصها تكون كل مواطن يكون فاهم اشنا هو الدور ديالو في المجتمع، وثانيا انه يوصل هذه المعلومه بالنسبه للاساتذه والمعلمين اللي كيشوفوا واحد العدد كبير ديال الاطفال وكيربيوهم، يعني خصهم حتى هما يحسوهم بان هذه المساله هذه راه ضروريه، وحتى بالنسبه للاباء ديالهم ربما الطفل الصغير ربما يوصل المعلومه للاباء ديالهم باش يوصل لهم بان راه واحد الضروره انكم نتوما عندكم ابتداء من 40 سنه تشوفوا طبيب عام وتشوفوا طبيب العين، وبالنسبه للاطفال من الضروره انه يعمل واحد الفحص قبل من التمدرس باش يعرف هل هناك مشاكل اللي ممكن تداركوها في هذيك السنوات الاولى ديال الدراسه اللي تكلمنا عليها عده مرات. Tous les lundis matins, on parle avec le docteur Chabi de la vision de l'ophtalmologie en règle générale. Docteur, ce matin, on va s'essayer un petit dictionnaire, un petit répertoire pratique, pas par ordre alphabétique, mais par ordre de maladie. Je vais juste te demander d'être très bref par rapport à certaines choses, بالعربية en plus, parce que avec l'Arabia أنا خليوني بعد مني غادي نخرج عليكم. Je vais juste te poser quelques questions parce que c'est des termes qui reviennent souvent dans l'émission, et c'est vrai que dans moins de 10 minutes on ouvrira le standard باش تهضروا معنا باش تهضروا avec le docteur Chabi, et si vous avez un souci ou une question d'ordre ophtalmologique. Alors docteur, شنو la cataracte؟ هي الجلالة
الجلاله فهي العدسه الطبيعيه لداخل العين كتفقد الشفافيه ديالها مع السن او مع الامراض مثلا بحال السكري ولا كنسميو لي مالادي ميتابوليك كتمس هذيك العدسه الداخليه ديال العين اللي هي لو كريستالان اللي كيفقد الشفافيه ديالو ما كيبقاش واضح وكتولي الجلاله. وكاينه الجلالات ديال الاطفال كاين لا كاتاراكت كونجينيتال لان الطفل في التكوين ديالو كيكون عنده هذيك العدسه غير طبيعيه ومع الوقت او في البدايه ديال السن ديال 4 اشهر او 5 اشهر الاولى ممكن تكون فيها هذيك الجلاله اللي كنحيدوها كنعملوا لها العمليه وكنحطوا عدسه. ضروره تحط العدسه لان مع الاسف الناس كيقولوا واش غدير لي العدسه ولا بلا عدسه. فهذيك العدسه هي عدسه طبيعيه ملي كنحيدوها لازم نحطوا واحد العدسه اخرى لان لما درناش هذيك العدسه بهذاك الشيء باش كتشوف واحد العدد ديال الناس كيعملوا دوك الجاج غليظ لانه ما عملوش له العدسه لان ربما عمل العمليه حيدوا جلاله وما داروش العدسه. كاينه هذه كانت في واحد الفتره لان ما كانش طرق يعني بحال اللي كاين الان لان كاين الناس اللي هما ما تعملاتش لهم العدسه او كتكون عندهم مضاعفات اثناء العمليه يعني ذاك الغشاء اللي كنحطوا فيه العدسه كتبقى فيه مضاعفات. كيقولوا الناس كيقول لي راه قال لي الطبيب ما قبلاتش لي العين العدسه ولكن هي ممكن تعمل العدسه يعني بواحد الطريقه معينه ولكن من الاحسن انها كنعملوها وراء القزحيه يعني وراء ليغيس باش ما يتاثرش على القرنيه. Une personne sur trois au-delà de 75 ans est touchée par la cataracte et une personne sur 5 après 65 ans. Donc on sera tous touchés à un moment ou à un autre. C'est obligatoire. Chez Nahar بتنشرفوا ولا كاين شي ناس ما كاين ناس اللي ما يعملوش. Parce que أنا par exemple pour revenir à mes parents, ma propre expérience, c'est que mon père aussi avait une cataracte brune comme vous dites dans votre jargon ophtalmologique et le médecin قال c'est parce qu'il y a beaucoup de lumière. واش الضوء تأثر في العين par exemple nous les Marocains on a beaucoup de lumière ici في البلاد donc je pense que le cristallin c'est-à-dire هاد العدسه الطبيعيه فهي بحال واحد الزجاجه اللي هي كتأثر مع جميع الاجواء الخارجيه. هي واخا داخل العين ولكن لي زوفي يعني لانها كتقوم بالدور انها كتسمح لنا باش نشوفوا وكتحمي الشبكيه من بعض ما فوق البنفسجيه بيان سور وكتحاول انها توضح لنا الشوفه لان القرنيه فيها بعوجاجات لانها ماشي مقاده وهذيك العدسه الداخليه كتنظف هذوك العوجاجات باش الشوفه كتكون عندنا واضحه. ملي ما كتبقاش واضحه بحال الدجاج كيتوسخ كيخصنا نحيدوها وكنحطوا عدسه اخرى. فعلا ملي كتكون الاجواء جافه الحراره الشمس هذه كلها ممكن تعطينا تغيرات ديال هذه العدسه الطبيعيه ولكن كانت في واحد الفتره بما ان الطريقه اللي كانت كتعمل قبل كانت كخص الجلاله تتقصى حتى تجمع كيقول لي خلاها تطيب. الان هذه المساله ما بقاتش صالحه لانها الجلاله كل ما حيدناها مبكرا ما تسناوش تطيب لان ملي كتعطل راها كتقصاح وكتولي جافه. وهذا هو الكلام اللي قال الطبيب الاب ديالك في فرنسا هو ان عندكم الشمس ولكن هو عطلها بزاف لانه خلاها كتاخر كل ما كتاخر كل ما خرج لي تبصيل كتجف مع من الماء. ملي كتجف من الماء الجهاز اللي كنستعملوا حنايا فهي صعيب باش تحرسها والدبابات الصوتيه خصها تمصها. كل ما قصاحت كل ما كنستعملوا واحد الطاقه حراريه كثيره اللي ممكن انها تاثر على القرنيه وربما ان بعض الحالات ملي كنحيدوا لهم الجلاله ما كتصفاش لنا هذيك القرنيه وكيخصنا نبدلوها كنديروا لي غرف دو كورني او زرع القرنيه. C'est plus compliqué. Anna, je te dis justement, c'est assez spectaculaire, mais c'est très vite fait. En fait, quand on voit docteur travailler, on a l'impression que c'est simple. C'est très simple. Là, mais c'est très simple. Là, mais on a l'impression que c'est facile. Tu vois, ces trucs, tu vois, tac, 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 tu casses, nana, Là, mais c'est du travail d'orfèvre. Hein. Vraiment, c'est. Allez, on revient sur la foire aux questions. La DMLA. 4 lettres qui veulent dire quoi? maculaire liée à l'âge. وهي الشيخوخه ديال الشبكيه. الشيخوخه ديال الشبكيه هي ماشي كاع الشبكيات كتكون فيهم الشيخوخه. هذه موجوده في اوروبا اكثر من المغرب. وهذه الشيخوخه هي ان البؤبؤ ديال الشبكيه ما كتكونش عنده يعني القوه الكافيه باش كيوصل لواحد السن وكتبقى هذيك الشبكيه واضحه وكتبدا بمشاكل كنسميوها لي دروز او لي دروزين
مثلا اللي هما بعض البويضات اللي موجودين في الشبكيه اللي كيخليو ان الشبكيه كتولي كتعطينا اعوجاجات، ومع الاسف بعض الحالات كتخلي واحد لا سيكاتريس اللي هذيك لا سيكاتريس ما كتبقى كتولي في البؤبؤ ديال المموري كنسميوه البؤبؤ الشبكيه. الانسان ما كيبقاش يشوف في المحور، يعني في لو سونتر كتولي عنده اون تاش نوار ما كيشوفش فيها وكيشوف غير من الجوانب. هذه مرض مع الاسف ان بو كم بحال شفنا واحد البوله بحال كنا تنشوفوا البوله بزاف تتعود واحد لاطاش. دابا لا جينا نشوف واحد البوله تجي واحد لاطاش لي بلويسمون ودونك لو il a du mal à s'en remettre لان كتكون هذوك الخلايا اللي هي كتاخذ الضوء وكتاخذ الصوره. لان بالنسبه للشبكيه كاين هذاك المحور اللي صغير اللي قبلت لا بوبي اللي هو قبلت القزحيه او بؤبؤ القزحيه، فهذيك البلاصه هي الوحيده اللي كنستعملوها النظر. اما الشبكيه ديال الجناب فهي كنستعملوها في المساء. اذا هذاك المكان هو المكان المهم، هو اللي كنحاولوا انه ما يتقاش شيء لا بالسكري لا بالضغط ولا يعني بالضغط هيبرتونسيون ارتيريال الضغط اللي كاين ديال القلب. ولكن ملي كتكون مشاكل اخرى ملي كتقيس لنا هذاك البؤبؤ ما كنقدوش حنا نقربوا له لانه هو القلب ديال النابض ديال الشبكيه. ملي كتكون هذه المشاكل الان كاين بعض الحالات اللي هي ممكن اننا كنعملوا حقن داخل العين باش كنخليو هذوك العريقات اللي هي ما كيخليوش الانسان يشوف كترجع. ولكن لا تعطلنا ممكن ان كتبقى ديك لا سيكاتريس، ومع الاسف كيبقى هذاك المسائل ما كتحلش لان كنوصلوا لواحد الحد اللي هو ما عندوش الحل. Il y a une maladie dont on parle souvent, merci docteur, on retourne à la fois aux questions. Il y a une maladie dont on parle souvent ici, c'est le glaucome. Alors le glaucome, c'est quoi le glaucome? الجلوكوم وهو يعني واحد العدد ديال الناس اللي كتكون عندهم واحد الضغط اللي كيفوت واحد المقاس اللي كيأثر لنا على العصب البصري واللي كيأثر لنا على الحقل البصري. ما هو العصب البصري وما هو الحقل البصري؟ الضغط ديال العين هو اللي بدينا هو الوحيد اللي ممكن نعبروه. اللي كنعبروه كنشوفوا بان لفتنا 18 ملم زئبقي او لو 18 ملم ميركور فقد تكون عندنا تاثيرات على العصب البصري. ملي هذاك العصب البصري سيغ النيروبتيك هو اللي فيه لي كابل اللي كيجيو من الدماغ اللي كيخليونا نشوفوا بوضوح. ملي كيبدا هذاك الضغط ما كيخليش هذوك الالياف ديال العصب البصري يتغذاو بطريقه يعني عاديه بالدم فكيبقاو كيموتوا لان لو نيروبتيك كيبداو فيه دي فيبر كيمشيو وحده وراء الاخرى. وهذوك لي فيبر ملي كيبداو يمشيو هاد الالياف ديال العصب البصري ملي كيبداو يموتوا كتبدا لنا نقط في الحقل البصري لو شون فيزوال ما كنبقاوش نشوفوا بها. Est-ce que c'est trop tard, docteur, peut-être qu'on a justement des notes sur le champ visuel, sur les côtés, hein, j'ai cru comprendre que c'était sur les côtés que ça se passait, parce que tu fais des gestes en même temps, et puis ça se resserre, et puis ça revient sur le centre. Docteur Ouachadji, c'est trop tard pour aller consulter ou bien aller se faire soigner, ou là, docteur ملي كيمشي الانسان عند الطبيب فكنحاولوا نداويو هذاك المرض باش نوقفوه في هذاك الوقت اللي هو جا فيه المريض. الا جا فيه مثلا 90% مشات راه 90% مشات، لا جات يلا 20% اللي مشات. فكنبقاو دائما ملي كنقابلوا هذاك الضغط وليس الا الضغط، لان حتى الضغط ديال العين راه الان ولات اجهزه اللي هي كتبين لنا بان راه الا كانت القرنيه ضعيفه، وبما ان في المغرب عندنا القرنيه ضعيفه فراه ملي كنلقاو مثلا 18 ملم زئبقي راه ربما كيكون الانسان عنده 21 او 22. اذا كاين الان اجهزه اللي كتحول هذه القوه ديال الضغط وكنعرفوا في العين اشنا هو الضغط اللي كاين داخل العين، وليس الا سمك القرنيه، لان ماشي غير لحقاش القرنيه رقيقه ولكن حتى التكوين ديالها لا ريجيديتي ديالها اذا كانت هذيك التكوين ديالها تكوين غير سليم فربما ان المقاسات اللي كناخذوها كتكون مقاسات خاطئه. ونقدروا نقولوا لواحد السيد اللي هو عنده الضغط في عينه نقول له راه عينك مزيانه وربما تكون عنده الصراج فعلا. ولهذا فالانسان خصو اذا كانت في الاسره ديالو ان ناس عندهم ضغط في العين فواخا يقول له الطبيب هذا العام راه ما عندكش الضغط خصو سنويا يبقى يقلب هذاك الضغط وسنويا يشوف هذاك العصب البصري. والان كاين اجهزه اللي كتعطينا كتعبر لنا هذوك الالياف شحال فيهم وممكن ان نعرفوا ان واش كاين مشاكل. والان افيك لو سي تي كاين واحد الخلايا كنقدروا نعرفوا التاثير اللي غادي يكون لنا في هذا العين من دابا 3 شهور الى 6 شهور من بعد ما كنفحصوا المريض. ولهذا لو جلوكوم سي ان فيسو دارغومون، يعني كاين واحد العدد هما 3 النقاط الاساسيين، ولكن من الوقايه خير من العلاج. ملي كيجي الانسان مع الاسف وكيكون مشى العصب
العصب البصري كيكونوا ماتوا يعني هذوك العروق اللي هما جايين من الدماغ، لان هذاك العصب البصري فهو امتدادات من الدماغ. كنعرفوا بان الخلايا ديال الدماغ ما كتعاودش تولد، والمستقبل ربما هو اللي ربما يعطينا حلول بزرع الخلايا الجذعيه. Docteur, une dernière question, la fois aux questions, on y reviendra la semaine prochaine, Inch'Allah. Cette fameuse conjonctivite, moi depuis tout petit, j'ai des amis, je venais, je voyais quelqu'un qui avait un pansement sur l'œil, je lui dis qu'est-ce que t'as, une conjonctivite? C'est juste l'œil rouge, il y a un petit peu de pus qui s'installe excusez-moi si vous prenez votre petit-déj, mais c'est très médical. La conjonctivite, c'est quoi, docteur? Alors, la conjonctivite, c'est quoi la conjonctivite? La conjonctivite فهي كنسميوها سواح، ما هي التهابات الملتحمه، لان الملتحمه هي هذه الجلده اللي هي شفافه ما كتبانش لينا، هي اللي كيبان لنا فيها هذه العريقات بويض، ولكن هي شفافه واللي كيبان لنا ابيض، وهو العين السكلير هي اللي داخل العين. اما هذيك ذاك الغلاف اللي هو كيلف بالعين وهو كنسميوها الملتحمه، ملي كتكون فيها التهابات كنسميوها لا كونجونكتيفيت. من هنا عاد كنشوفوا واش كونجونكتيفيت فيرال فيروسات ولا بكتيريان تاع عفونات اللي هي عندها علاقه بالبكتيريا اللي كاين عده اللي ماشي خطيره جدا ولكن كيتحل المشكل ديالها، اللي هي خطيره جدا هي الفيروسات لي فيروس ليربيس لو زونا اللي هي ممكن انها ماشي كتبقى في الملتحمه. On peut l'attraper comment, docteur? Parce que surtout les enfants, comme ils ont tendance à ne pas se laver les mains ou à mettre les mains un petit peu partout et après se frotter les yeux. On voit souvent ça chez les enfants, moins chez les adultes, ou là c'est comment en termes d'infection? Au niveau statistique, il y a pas une prédominance. ما كاينش واحد الاكثريه كتكون عند الاطفال، او كتكون بعض الفترات اللي كتكون فيها عدد ديال الناس كيكونوا كيتلاقاو، مثلا الاطفال لان كيكونوا مثلا في المدرسه كيجتمعوا، او مثلا في الاوقات اللي كتكون في الصيفيه لان كتكون واحد التحركات كبيره بين المناطق والناس كيجيو مثلا من الشمال للجنوب من الجنوب للشمال، وهذه التحركات هذه ممكن هذه الفيروسات كتمشي من اليد لليد وكتكون. Je rappelle toujours que l'hygiène des mains c'est important. الواحد خاصو يتعلم يغسل بزاف يديه بالصابون. هذه الفيروسات كتكون في الجسم ديال الانسان، كتكون في لي غونغليون، كتكون في واحد الغدد اللي هي كتسنى الا الوقت اللي هو كيكون الجسم انه الحميه ديالو ما بقاش يعني المناعه ديالو ما بقاتش كافيه، وكيكون في واحد الفتره اللي هو ديال لو ستريس، يعني كيكون مثلا عنده يعني ضغط على الجسم ديالو، كتكون ديك القوه اللي كيدافع بها الجسم ما كيبقاش كافي، وكيخرج كاين الناس اللي كيخرجوا ليغباس في الجفن ديالو، او كتكون عنده مثلا بحال الزونا كيكون في واحد المناطق معينه لان فيها دي نير، بحال مثلا كتكون يا اما في الظهر يا اما في الوجه. وهذا المشكل ديال هذه الفيروسات الخطوره ديالهم انها لمسات القرنيه اللي تكلمنا عليها عده مرات. اما لا كونجونكتيفيت نفسها ماشي خطيره جدا، ولكن لمست لنا القرنيه، واخا كيمشي الفيروس هذيك القرنيه كتحاول تدافع على نفسها، ملي كتدافع على نفسها كتولي بعض النقط كتبقى في القرنيه. وهنا راه كانت واحد السيده كلمتنا اللي كان الزوج ديالها اتصاب بلاكيغاتو كونجونكتيفيت فيرال، ومع الاسف هذوك النقط ربما الا ما داويناهمش كتبقى واحد 2 أو 3 سنوات وحنا خصنا نداوو باش هذوك النقط يمشيو. وهنا من هنا كنشكرك اللي عطيتيني الفرصه باش نتكلم على هذه النقطه هذه، لان الناس كيمشيو عند الصيدلي وكيقولوا انا عيني حمراء وكياخذ قطر. باش غنعرفوا هذه العين حمراء راه كاين جسم خارجي في الجفن او كاين فيروس، هذا خص طبيب مختص للعيون هو اللي غادي يفحص العين، ودائما يطلب من المريض انه يرد البال اذا ما كانش تحسن على 24 ساعه او 48 ساعه، فمن الضروري ان نبداو هذه الادويه مبكرا. وكاين واحد الخلط اللي هو خطير جدا، هو ان بالنسبه للصيادله بعض الصيادله كيظنوا بان لا كان فيروس ما كنعطيوش لا كورتيزون، يعني ملي كيكون ليغباس ما نعطيوش لا كورتيزون. طبيب مختص للعيون هو الوحيد اللي ممكن انه يعرف واش يعطي لا كورتيزون لا، لان عنده الجهاز المجهر
او الميكروسكوب اللي كنشوفوا به القرنيه واش فيها تقرحات ام لا، واش يمكننا نعطيو هاد لا كورتيزون. وملي كنعطيوها راه كنبقاو كنراقبوا، ماشي بحال انك تعطي لا كورتيزون بدون اي وصفه مع الاسف. وملي كنعطيو حنايا لا كورتيزون في الوصفه كيجي عنده المريض كيقول له راه عطاك لا كورتيزون وعندك الفيروس، عندك سير للطبيب، سير عند واحد اخر. وهذه عشناها عده مرات، ولكن كنهيئ المريض كنقول له راه حنا ملي كنعطوك لا كورتيزون مع هذا المشكل اللي هو فيه فيروس راه حنا كنراقبوا اشنو كنعملوا. Merci pour ces réponses brèves des questions les plus posées sur Shada FM depuis un petit peu plus de 6 mois que le docteur officie avec nous. On te remercie docteur Chahabi. Dans quelques instants, on va revenir après une petite pause publicitaire. On va revenir et on va ouvrir le standard 05 22 36 10 36 le 05 22 36 10 36 05 22 36 10 36. Une petite pub Mahdi. On la voit tout de suite. On revient juste après ça, bougez pas. وبالنسبه لهذا الدكتور راني دار لي العمليه، اول ما دار لي العمليه دار لي الفاصمه بحال هكا، قلت له دير راني كنشوف دابا مزيان. ودابا رانا فرحانه بزاف، الله يجازيهم بخير لهاد الفرمليات لهاد المساعده اللي داروا معنا، داروا لنا بحال العائله ديالهم، ورحنا فرحانين ولا هاد الشيء. يعني احنا تفاجئنا بهذا الخير وهذا الاحسان وهذا الشيء اللي داروا معنا هاد الناس. وهاد الدكتور راني كنعطيه اليد الذهبي تبارك الله عليه. Good morning. C'est le docteur Chahabi que nous recevons tous les lundis matin. On a bien de la chance. Merci docteur de nous permettre de recouvrer la vue. En même temps, de la dame Meskina, c'était une question de gelée là, et c'était, on l'avait enregistré lors de l'opération cataracte qui avait été menée par avec le Rotary Club, qu'on salue une fois de plus, puisque tu avais opéré une 50aine de personnes une matinée. C'est le Speedy Gonzalez de la cataracte, le docteur Chahabi. Une cataracte, tac tac tac, 6 minutes chrono. J'ai calculé pour vous. J'étais sur place, j'étais traumatisé aussi, parce que c'est pas évident non plus d'assister dans un bloc opératoire, mais ça a l'air à l'aise. Je dirais pas, c'est vrai, j'ai l'impression que c'est simple, mais c'est du n'importe quoi de dire ça. Merci en tout cas de votre fidélité. Chaque matin, vous allez pouvoir poser vos questions au docteur Chahabi. Docteur, ça va? Ça dit que je suis à Elton John, tu viens bien? C'est un collectionneur de lunettes, ça te dérange pas ça? Parce que normalement, un ophtalmo, on vient chez lui, on dit docteur, les lunettes, mais on est là pour servir les patients. Bon, c'est ceux qui veulent des lunettes, on leur presque des lunettes s'ils en ont besoin, sinon même s'ils en non mais ils en ont besoin pour les enlever des fois. Ils ont besoin d'un ophtalmo pour enlever les lunettes avec les nouvelles technologies. Docteur, on va aller au standard. À la Qabilti, Mahdi nous dit qu'il y a du monde au téléphone. 05 22 36 10 36 05 22 36 10 36. كنمشيو لطنطا نشوفوا سهام avec nous على الصباح. صباح الخير سهام. السلام عليكم. السلام عليكم خويتي، لاباس عليك؟ صافا خويتي صافا. صباح الخير. لا هو الدكتور معك. لاباس عليكم. الدكتور معك سهام. الله يطول عمرك سيدي، بغيت نسولك على المسألة ديال العينية. كان عندي القرب ضعيف وكنت دوزت، ولكن دابا بحكم المسافة بعيدة على حسب الداخل وهذا عندي الطبيب ديالي في الداخل، يعني ما تقريبا دابا عامين ونص ما طلعت للداخل، ما دوزتش على عينيا. دابا حتى وكان اللحظة فاش كندوز ليا كان قال لي حتى البعد راه غادي يمشي لك. دابا البعد حتى هو ما بقيتش، يعني اللي كنشوف يعني بناء الانسان ما كنشوفوش. ولكن عندكم اطباء تما في العيون؟ لا، كاين طبيبه وكاين المستشفى العسكري وكاين المستشفى العمومي، يعني كاين يعني ماشي من الضروره انك بالنسبه للنظارات ضروري ان تجي للدار البيضاء ولا الرباط ولا، يعني كنظن بان من الواجب عوض انك تنتظري حتى تجي المدينه اللي انت منها، فكنظن بان كاين اطباء ضروري. سيام عندك مشكل ما صبتيش الطبيب؟ لا ما شفتوش كاع. لا الطبيب ديال العينين الاقرب لكم شحال المسافه شحال؟ شي 300 كيلومتر. لا لان سنتين يعني ماشي، لان من الضروري ان غادي يكون عندك في الغالب غادي يكون عندك مشكل. في الواقع الامر ما كاينش كفاءه في واقع الامر صراحه. نعم ما كاينش كفاءه في واقع الامر. ما كاينش شي كفاءه، هذا هو اللي كيجعل الانسان انه ما يمشيش. لا بالنسبه للنظارات لا، ما كنظنش بان النظارات غادي تطلب كفاءه عاليه، لان بالنسبه للنظارات هذه ماشي عمليه جراحيه نقدروا نقولوا بان بحال مثلا انا شخصيا كاين بعض العمليات اللي ما عنديش فيهم كفاءه ما كنعملهمش، يعني ماشي من الضروري ان تكون عندنا كفاءه في جميع المسائل. ولكن بالنسبه للنظارات فهذه المسائل راه ملي كنا كنبداو الدراسه ديالنا الانترنا يعني
يعني 6 شهور الاولى كنبداو كنوصفوا النظارات. يعني المساله بالنسبه للنظارات ما كيطلبش واحد التكوين عالي جدا. وفي دول مثلا الانجلوفونيه راه ماشي الاطباء العيون اللي كيوصفوا النظارات، كيكونوا دي زوبتوميتريست، يعني هما الناس الاخصائيين ديال الترويض اللي هما كيقوموا بالمقاسات ديال النظارات، ولا شافوا ان هناك مشكل عاد كيحولوهم على الاطباء. لان دابا حنا عندنا اطباء ديال العيون ولكن كنستعملوهم يعني في المستوى اللي قل من اللي غيقدروا يعطيوه للبلاد، لان بلاد المغرب بحال فيها تقريبا نص مليون ديال العدد ديال الجلاله اللي هي ما يمكنش ان حنا نعملوها. وكان الاطباء عوض يدوزوا الوقت ديالهم في العمليات ربما يعملوا 50 او 60 عمليه يوميا ونمحيو هذا الخزان اللي هو موجود. فكنبقاو كنعملوا فحوصات لان المرضى كيطلبوا ان خصو الطبيب الفلاني هو اللي يعمل له الفحص. والفحص يعني ماشي ضروره انه يعني يكون طبيب متمرن او عنده واحد التجربه كبيره، لان ما يمكنش يعني بالنسبه للنظر مساله بسيطه يعني بالنسبه للمقاسات. بس سيام صباحك مبروك خويتي وتتسلموا على الناس طنطن. 05 22 36 10 36 05 22 36 10 36 05 28 36 10 36. Par SMS aussi, vos questions sont les bienvenues. 55 66 6 dirhams le SMS, vous n'hésitez pas. On répondra à la question SMS de Hanan et celle d'une... elle m'appelle, c'est Halima aussi qui nous pose une question. Houssine, معنا من ورزازات au standard. صباح الخير حسين. السلام عليكم. كي داير خويا؟ صافا؟ لا بارك الله فيك، شكرا. مرحبا حسين، الدكتور شعبي معك. اي بارك الله فيك. السلام عليكم سي حسين. السلام ورحمه الله سيدي. نعم سيدي. جزاك بخير. عندي واحد الخاله كحله في العين. فين، في العين ولا في الجفن؟ في الجنب ديال العين. في الجنب ديال العين. توصل الكحل. قديمه عندك؟ قديمه شويه. كتكبر؟ لكن ما كانت غير هي غاديه كتقرب الكفليه. اذا كتكبر؟ نعم. الا كانت كتكبر خصك تحيدها باش تعمل لها واحد التحليل. اش خاص وحيد؟ كاين واحد سي اون تاش نوار كي لا او نيفو دو لا كونجونكتيف. قال لك خاله كي بوت اتر ان بيغمون، ولكن مع الشمس مع عده المسائل لا ولات كتقرب. كيقول لك هو ولات كتقرب للكحل، يعني ان الحجم ديالها بدا كيكبر. الا بدات كتغير من الاحسن انها تحيد بعمليه بسيطه جدا، وكتعمل فحوصات في نانابات نانوتوموباثولوجيست غادي يشوف واش هاد مساله عاديه ولا. سي با بروبليم دو فيو، سي بروبليم استيتيك. سي با كيستيتيك. هو تيشوف راسو عنده واحد الحفره في حفره، كيشوف عنده نقطه كانت عنده قديمه كتكبر له، كتكبر خارج، كتكون من برا. سي كوم ان نيفوس مي il faut le retirer parce que ça peut devenir quelque chose de malin. مشيتي على الطبيب حسين ولا لا؟ نعم سيدي. مشيتي على الطبيب ولا ما مشيتيش؟ لا مشيت اخذ واحد التقطيع قال لك زعما واحد السيمانه ساعه ولا ما راه ما غتحيدهاش ليك. قول لي واش مشيتي على الطبيب ولا مشيتي على الفارماسيان؟ لا عند الطبيب ديال الحي. الطبيب ديال العينين اللي مشيتي فيه ولا زادات مشيتي على الطبيب ديال العينين اللي قال لك غادي نعطيك واحد التقطيره باش غادي تعاونك. راح الطبيب دابا تيقول لنا شي حاجه اخرى، تيقول لنا خاصك تفتح. نعم بارك الله فيك، شكرا. شكرا بزاف. دونك حسين ميرسي بوكو. نو فات با كونفيونس دي فوا بعض الخطرات تمشيو على الطبيب ولا عند الفارماسيان يقول لك الحكتومه تتزربوا عليه وتيقول لك لا عافاك انا بغيت نحيدها. دونك تونت سا il faut pas tenter là. Je sais pas comment on peut faire pour نديرو التقطيره. انا il m'est arrivé un truc, j'avais un corps étranger dans l'œil et je savais pas ce que كان عيني تتقرحني وكنت تنحك عادت حمراء عرفتي بحال كانوا ضربوني ببونيه. Et en fait je travaillais à la mairie de Paris à l'époque et j'étais souvent en bordure, comme je faisais de la communication, j'étais souvent en bordure d'un nouveau projet. C'était le projet tramway, c'était le début du projet tramway. Et en fait, qu'est-ce qui s'est passé? Le matin même, j'étais sur le chantier avec les ouvriers et tout ça, et je regardais comment ça se passait, et ils étaient en train d'installer c'était une nouveauté, ils installaient les rails. Et ça peut nous arriver ici à Casablanca parce qu'on installe des rails. Et quand ils découpent les rails, il y a de la limelle de fer dans l'air. Au Matatasouch Péa. Donc je frottais mon œil et je suis allé voir un pharmacien. Ça ne veut pas dire que les pharmaciens marocains ils sont moins bien ou mieux que les Français, mais je suis allé voir un pharmacien. Le pharmacien m'a donné un collier. Non, il m'a donné un collier. Il m'a dit écoutez, c'est simple, vous mettez ça. C'est là que j'ai aggravé ma situation. Le matin même, je suis allé en urgence. En plus, j'avais une émission de radio le soir et je suis allé en urgence. J'ai pas pu aller j'ai pas pu faire mon émission. Et déjà, ça me coûte moi quand je fais pas mon émission. Et donc, je suis allé. C'était l'hôpital de 15-20. J'étais ouais, c'est le meilleur. C'est les postes des ophtalmos là-bas. Et donc, je suis allé. Il m'a dit ah ouais, mais vous avez un corps étranger dans l'œil. Et il m'a dit qu'est-ce que vous avez fait pour qu'il soit aussi rouge que ça? Je lui ai dit rien, j'ai juste mis un collier. Il m'a dit ce que vous avez fait, c'est qu'en mettant le collier, vous avez oxydé
هذاك l'animal de fer et donc راه تبورات هذاك l'animal de fer وهي اللي عطاتني il m'a enlevé هذيك il m'a d'abord anesthésié l'œil. Donc l'anesthésie de l'œil avec les gouttes c'est spécial hein, parce que il vous éclate la pupille vous avez l'impression que vous sentez plus l'œil mais en fait tu peux plus regarder. Et il m'a dit vous êtes venu comment je suis venu en voiture. Il m'a dit vous allez être très prudent parce que une fois qu'on va vous anesthésier vous n'allez plus avoir la même vision. Je suis pas sorti pendant 2 jours, on aurait dit Stevie Wonder à la maison. Mais vraiment, c'était juste un petit truc. Hein. Ça c'était pour ma vie, mon œuvre. C'est jamais un petit truc. Hein. Il faut toujours penser soit un corps étranger, soit un problème viral. Ouais. Et ça c'est en général malheureusement. Des pharmaciens prescrivent des corticoïdes alors qu'il y a le corps étranger. Parfois le corps étranger est sous la paupière. Et donc à chaque fois que la paupière mais oui, je la sentais. En cligne, ça entraîne, ça raye la cornée. Ouais. Non mais je le sentais moi, c'est assez spécial. نزهة اسمح لي راه كنت نعاود تحياتي. Je sais que ça vous intéresse pas. نزهة صباح الخير. نزهة عيات. Ma vie ne l'intéresse pas. Walid peut-être. Walid. صباح الخير Walid. صباح الخير. كي داير خويا لاباس عليك؟ الله يبارك فيك السي نور. Tu es en direct خويا مرحبا صباح الخير on t'écoute. الله يبارك فيك. هذه أول مرة كنشارك معكم في الراديو. أنا متتبع ديالكم دائما. مرحبا خويا. عندي بعدا نسلم عليك ونسلم على الدكتور شبيهي. السلام عليكم. عندي واحد بونجور سيدي. سلام سي وليد. الله يبارك فيك. عندي واحد الملاحظة اللي كنأكد بها الانترفونسيون اللي دارت السيدة من طنطا. أنا كان عندي الوالد ديالي مشى دار ان كونترول عند واحد الميدسان دونك خرجت له واحد النظر قلت له نظرني عندك الفيرون معايا وهذا دونك خرجتهم ليه عطاك بخير الزاج وداك الشيء ماشي 300 درهم دونك دارهم ضروا عينيه بزاف قالت له لا غير مازال ما ولفتيش الصبر بقى بهم تقريبا شي اموا شويه عينيه بحال فرضك فيهم بحال الدم دونك دونك ابخي ديناه مشى للطبيب مشى لطبيب اخر قال له ربما هذا سواح عطاه تريتمون داز به تقريبا شي كان جور ما براش ويرجع عند الميدسان اللي كان مولف كيمشي لعنده على انه كونترول جديد دونك فاش مشى لعنده خرج له نظاظر قال له العبر نورمالمون اللي عندك هو هذا فاش عطاه الريزولتا ديال الطبيب الاولاني قال له صار غيان افوغ مع عينيك يعني الريزولتا اللي تعطاتو في الاول وتبازا عليها وخرج بها دي لونات من بعد ما فاش مشاو عند الميدسان ديالو اللي مولف نورمالمون كيمشي لعندو لان في الوقيته اللي كان فريمون ضرو عينيه الميدسان كان كونجي باش رجع لقى فريمون كاين فرق كبير. سي وليد تسمح لي غادي نعطيك انا واحد التجربه عشتها شخصيا. واش كتظن بان انا ما نعرفش نعطي نظارات مثلا انا شخصيا؟ لا بطبيعه الحال لا. اولا انا عشت هذه الفتره ملي دخلت من فرنسا في 97 وقع لي مشكل مع واحد نظاراتيه بلا ما نقول في المنطقه في اش من منطقه. عطيت للمريض نظارات مقاسات وخدمت في لي 15 خدمت في لا فونداسيون روتشيلد خدمت هاد المراكز هادو راه معروفين وملي جيت لهنا نظاراتيه قالت لهذاك المريض شوف الله يخليك هذا القياس اللي عطاك هذا الطبيب راه ماشي هو هذاك انا غنصيفطك عند طبيب واحد اخر. مشى عند طبيب واحد اخر عمل له تقريبا نفس المقاسات ولكن حنا عندنا لاستيغماتيزم يعني انكساريه النظر ممكن نكتبوها بناقص ممكن نكتبوها بزائد ولكن ملي كنكتبوا ناقص كنغيروا العكس يعني -1 à 90 هي +1 à 0 دونك يقول لك شوف انت كيجيب لي الوصفه كيقول لي شوف هذه فيها موان وهذه فيها بلوس هذه فيها 90 هذه فيها 0 ماشي ممكن يعني باش يدخلوا لك الشك بان راك انت ما كتعرف تعمل حتى حاجه. اولا انا ما غنشككش في مقاسات ديال النظارات بالنسبه للطبيب اولا لان عندنا الكمبيوتر اللي كيعطينا تقريبا واحد 95% ديال المقاسات ولات عندك لو ريزولتا. اولا النقطه الثانيه فين كيكون المشكل وحنا كاطباء ما كنعرفوش ندافعوا على نفسنا هو ان كيمشي عند النظاراتي ربما ما كيعطيش النوعيه ديال الزجاج تكون لا كاليتي دو فير حنا ما كنعرفوش ليها. حنا ما يمكنش تجيب لي الزجاج ديال النظارات ما نقدرش نعرف واش كاليتي مزيانه ماشي مزيانه واش لو سونطراج مزيان. التكوين ديالنا حنا ماشي تكوين اوبتيك حنا التكوين ديالنا كاطباء. اذا راه كاين بعض الاطباء ما
ومع الاسف تا هما كيدخلوا في هذه المتاهات باش يقول لك راه المقاسات الاولى راه ماشي هي هذيك وراه مسائل. اما بالنسبه للنظارات راه ما غاديش يديروا له الحمرار في العين ويديروا له التهابات في العين، راه واخا كدير النظاره او ما كديرش النظاره ما يديرش لك هذه المسائل هذه اللي كتكلم عليها. اذا من الصعب ان غنقبل ان راه طبيب اللي هو دار يعني تقريبا 15 سنه هو كيقرا من بعد البكالوريا وتكون واحد التكوين اللي هو ربما ديال عده سنوات من بعد ما شد الدكتوراه ما يعرفش يعمل نظارات. راه المشكل اللي عندنا في المغرب هو المشكل ديال صراعات، هذه الصراعات بين القطاع الصيدلي والقطاع الطبي والقطاع النظاراتي وكل واحد كيتكلم. ومع الاسف هذه مساله وحده، هي مساله ديال ادبيات واخلاقيات في البدايه وديال تكوين الانسان. حنا راه من المفروض علينا ان نكونوا واضحين مع المرضى، من المفروض علينا ان المسائل اللي كنتمكنوا منها كنقولوا للمريض راه كنعرفها، المسائل اللي ما كنعرفهاش راه كنقول للمريض ما كنعرفهاش. راه ماشي لحقاش كنجي في هذا البرنامج يعني ان كنعرف كل شيء وكنتمكن من كل شيء. لكن في الاول كل شيء باش نعرفوا بان راه ملي كنتكلموا حنا كنركزوا على نقطه واحده، راه المريض ملي كيجي عندنا في الباب ديال الثقه ويثيق بينا، بحال كيجي عند واحد الابن ديالو اللي هو غادي ينصحو اولدي اشنو خصني، ولا السيده كتجي كتعتبرك كابن ديالها، فهذه مسؤوليه ملقاة علينا، وهذه المسؤوليه راه الله سبحانه وتعالى هو اللي غادي يجازينا بها او غادي يعاتبنا بها لما قمناش بالواجب. اما باش غادي نجيو ندخلوا لهذه المتاهات انا كنعطي الراي ديالي يعني بواحد البعد الكبير بان ما كنعرف انا لا هاد الاطباء اللي كتكلم عليهم او هاد النظارات. احنا بغينا نعرفوا جوست سكي سي باسي بار لا سويت. وليد اش درتي اش دار الوالد اللي خلي لك في الاخر؟ انا واش نورمالمون فاش خرج لو بروميي رابور ولو دوزيام رابور درنا اون كومباريزون كاينه اون ديفيرونس. لا ديفيرونس ماشي اللي غتعرفها السي وليد، لا ديفيرونس ربما غنعطيك مقاسات في نفس اليوم وربما ديرها عند جوج ديال الاطباء تلقى 1.5 و 1.75 او 2.25، راه هي مقاسات اللي هي ماشي اختلافات اللي هي سينيفيكاتيف سيانتيفيك. هذا هو اللي بغيت نفسر لك. انا متفق معك، غير هو من بعد يعني حيد دوك اليونات اللي خرجوا لي في الاول عاود صاوب وحدين اخرين وتحل لي البروبليم. تحل المشكل. انا ربما لا كاليتي ديال الجاج بما ان هذاك النظاراتي وخصوصا لما مشيتي عند نفس النظاراتي راه غادي يدير اتونسيون وعارف هذه ليستوار بان فيها مسائل ديال الانزعاجات، من الاحسن تجي ماشي منه تجي من شخص اخر، لان المساله كتكلف 3000 درهم. لا كان هو غلط غيقول لك اسيدي خصك تعاود يصاوب لك النظارات مجانا لانك خلصتي 3000 درهم، وهذه النظارات ما دارش فيهم المسائل اللي هي راه نقدوا نلقاو المقاسات هي هذيك. راه هادشي كنركز عليه حتى في العياده ديالي وفي المصحه. كيقول لي واش هاد المقاسات هما هذوك؟ كنقول له المقاسات هما هذوك، ولكن النوعيه ديال الزجاج راه ما عندي اي كفاءه باش نقول لك واش هاد النوعيه ممتازه ام لا، باش نكونوا واضحين. انا متفق معك يا دكتور، ولكن كيف ما قلت لك فاش رجع عند لو ميدسان ديالو فاش جا من لو كونجي ومشى لعنده هو اللي اكد لي هذا التفسير ديال الميدسان ديالو. راني جاوبتك على هذه النقطه سي وليد، قلت لك بان مسائل ديال الاخلاقيات هذه ما نقدرش ندخل فيها. ربما واحد تجي نعطيك وصفه انا تمشي عند واحد الشخص اللي هو ما عنده حسابات يديرها معايا يقول لك هذه المقاسات اللي عطاك ماشي هذيك. راه المساله مساله ديال الاخلاقيات، انا كنتكلم بواحد البعد، لان هذه المساله هذه حنا كنأديو ثمن الاخلاق ديال المجتمع. راه لما كانتش الاخلاقيات نظيفه راه ما غادي يكون لا طبيب في المستوى، لا محامي في المستوى، لا شرطي في المستوى، لا قاضي في المستوى. وكنقول للناس جميعا كنقول لهم ونربيو وليداتنا باش المستقبل يكون احسن ان شاء الله. L'essentiel c'est que son papa aille mieux et qu'il a trouvé la solution. Merci beaucoup Walid. On va aller voir le standard 05 22 36 10 36. Il y a beaucoup de SMS aussi qui nous arrivent. Il y a Hanan من طنجة تقول لك الطبيب ديالي قال لي عندك ضفرة في عينك، الضفر في عينك وما عياك مش معكش كشمي نزولها لك. ما يمكنش نزولها لك، دونك جو با تلونفي دابا حتى تتكبر بزاف. واش هذا كيشكل خطر عليا؟ اولا ما قالش ما يمكنش، لان هي دابا كتقول لك ما يمكنش بحال راه الامكانيه انها صعبه باش تحيد. ملي قال لها صغير يعني انه ماشي من الضروري ان تحيدو، بما ان ما كاينش هناك اعراض من الاحسن ما تحيدو شيء. الا كان كيزعجها كان كيقلقها ممكن تحيدو، لان ما نساوش بان ملي كنحيدو هذا الضفر راه كاينه الاحتماليه انه يرجع. اذا لم تكن هناك
هناك اعراض من الاحسن ان ما يمس هذاك الطفل. Merci beaucoup docteur. Le standard au standard on a Si Mohamed au 05 22 36 10 36. صباح الخير سي محمد. صباح الخير خويا نور الدين. كي صبحتي خويا لاباس عليك؟ الحمد لله. صباحك مبروك سي محمد تنتصنتو لك. صباح خويا مبروك انتما. شكرا جزيلا على هذا البرنامج لانكم جيتوا لنا هذه الطريقه لنا على هذه المشاكل ديال امراض العيون. هذا نسيت. هو معك الدكتور سي محمد. دكتور انا عندي الضغط في العين. الضغط شحال السن ديالك؟ السن ديالي 22 سنه. عندك انت واش عندك قصر النظر كدير النظر؟ لا سميتو البصر مشى ليا كلشي. مشى لك نهائيا؟ مشى صافي مشى البصر ديالي. ما كتشوفش حتى الضوء؟ الضوء كنشوف شويه شويه. ولكن علاش جاك الضغط بكري؟ واش كنتي زهري اصلا؟ كنتي عامل شي عمليات في الصغر؟ سميتو ربما سميتو العلاقه العائليه اللي كاينه بين الوالد والوالده ولا حيت حتى الاخ ديالي اللي صغر مني عنده نفس المشكل حتى هو. ولكن المشكل عاد ديال الضغط ما كاينش مشاكل اخرى في الشبكه؟ لا انا في 2003 كليت واحد الضربه في العين اليسريه ودرت واحد العمليه. المهم من تما ما بقيتش كنشوف بالعين اليسريه. في 2007 عاوتاني كريت واحد الضربه اخرى في العين اليمنيه حتى هي مشات من 2007. شكون تيضربك هذا؟ خاصو مره في 2003 ضربني واحد حجره وفي 2007 كنت لعب كره وهو يضربني واحد الدري في يده. في اكادير عندكم طازون اللي نتوما واعرين. قلتي كان بين الوالد والوالده شنو ولاد العم قراب؟ ولاد العم. والاخ ديالك قلتي عنده نفس المشكل؟ نفس حتى هو عنده الضغط وهو ما كلا لا ضربه لا والو حتى هو مشى ليه البصر ديالو. حتى هو ما كيشوفش؟ حتى هو ما كيشوفش. كان كيشوف ملي كان صغير. دابا وصلت 18 عام صافي مشى ليه كلشي. وسي محمد الجلد ديالكم ما عندوش شي حاجه ولا ما عندوش الجلد؟ عندك شي مشكل في جلدك؟ لا نهائيا. المشكل اللي عندنا فقط اسكو سا بو اتر بغا تيشوف شويه واش يفو ما مشيتيش حتى الطبيب كاع سي محمد؟ ديما كنمشي عند الاطباء ديما ضارب. دابا قطعت الاطباء نهائيا حيت الحاله الماديه ما كتساعدش. خاصك تشوف دكتور اسكي بو فينير تو فوار بو فير اون اناليز. كاين عنده لا انت في اكادير ياك؟ هي سيدي كاين المستشفى الحسن الثاني. شفتي الاطباء هناك عندكم واحد المركز تما مهم جدا اللي كيدير اكبر عدد العمليات في المغرب هو مستشفى الحسن الثاني باكادير. يعني من ناحيه العدد وكاين رئيس قسم اللي هو يعني ممتاز جدا. كنظن بان ربما يقد يتابع هناك والمستشفى راه ما كتخلصش فيه. خاصك سير تشوف عافاك سي محمد وعطينا الاخبار باش نعرفوا اش كاين في هذا الشيء باسكو دابا العميتي بدقه سي ان بلوس لا سون فرير il a le même problème. شكرا بزاف سي محمد ما يكون باس اخويا. غادي نمشيو لازيلال او ستاندار 05 22 36 10 36. ليلى معنا من ازيلال. صباح الخير ليلى. صباح الخير. صباح الخير خويا بخير. كي داير خويا لاباس عليك؟ ربي يخليك الله يبارك فيك. شكرا على هذا البرنامج. البرنامج ديالكم راه نتوما اللي تديروه للدكتور. هو معك الدكتور. دكتور شهدي صباح الخير. صباح الخير لاله. كي داير لاباس عليك؟ الحمد لله مرحبا. دكتور عافاك بغيت نسقسيك على واحد المشكل ديال الوالده ديالي. نعم. كانت عندها سميتو الدمعه في عينيها ودارت عمليه. القادوس. ديك الدمعه كانت تدير لها لابسي في عينيها. داكريوسيستو فوالا ودارت واحد العمليه بالليزر من الانف. ودابا المشكله دكتور انها دخلت فاش كانت تشوف بعينها مزيان يعني كان عندها شوف 7 فاش خرجت من العمليه ما بقات تشوف حتى حاجه. حتى حاجه كاع؟ المهم داك الشيء تيكون عندها مضبب ما بقاتش عندها شي سميتو مزيان. فسقسينا الدكتور هذا قال لها حكا راه الجلاله اللي طلعت لك من مورا العمليه. ولكن ماشي العمليه ربما لانها كانت كدير القطاري قبل ملي كانت كتعفن لها الدمعه كانت كدير القطاري اللي فيهم لا كورتيزون اللي هما سرعوا شويه هذاك الجلاله. ولكن العمليه ما عندها علاقه لان العمليه كتدار في القادوس ديال العين ما بعيد على العين يعني. دابا دكتور دابا ما بقاتش غير في العين دابا عام هذه وهي تتعالج على هذا المشكل هذا. عينيها ما بقاتش تشوف فيها وبنفس الوقت دوك المناخر ديالها من سميتو ديك الجلود ديال مناخرها
ينتخبوا ما عرفت انا دابا تنحلوا ليها من اخر بحال هكذا تلقاوهم كلهم مثقوبين. كيفاش من اخر هكذا؟ ما عرفتش ديك العمليه اللي دوزوا لي هذه يدوزوا من الاخر ولا ما عرفت شنو، المهم تتلقاي من اخر كلهم مثقوبين. واش هذاك الشيء عنده تاثير ولا شنو؟ شنو من اخر؟ ولكن شنو عندها؟ كاينين عندها في من لا اخر. ولكن عرفنا حنا واش من ديك العمليه ديال الله يجر لي دوزوا ليها من عينيها واش كاين تما شي. هذه الطريقه اللي كتكلمي عليها ماشي لازير باش نكونوا واضحين. هذه الطريقه كتدار من الانف، كتدار مع اخصائيين. فوالا تكون اخصائي ديال الانف وديال هذا. هذه الطريقه مع الاسف عندها واحد 30% ما كتنجحش، وكنفسروا للمريض انه واش بغى هذه الطريقه ولا سي كوا الطريقه. دابا دكتور هو ما قاليش من الاول ما نصحات ان غادي تكون هذا. دابا هي راه عام هذه وهي تتعاني من هذا المشكل ديال عينيها، دابا غادي راجعه اللور يعني ما بقاتش فيها المناخر، ما بقى كاينه عندها الحساسيه وتتحكم بزاف يعني هادشي ما ليلى تناي ليلى اسمعي. اولا المساله ديال الجلاله راه ما عندها علاقه بالعمليه باش نكونوا واضحين. فوالا لان كل ما عملاتش كاع هذه العمليه راه ربما غتكون عندها الجلاله، يعني ماشي ما نديروش واحد يعني الخلط. ماشي العمليه اللي تبغى الجلاله. عملت العمليه من بعد العمليه حسات بعينها بان كذا، لان كانت ديك الساعه مركزه هي على ديك الدمعه وعلى ديك التعفنات وكدير تقاطر وشحال من مره وهي كدير في التقاطر. كان كيكون عندها داك لابسي كتكون لانفيكسيون، كيكون تعفن وكتعمل هذوك القطاري اللي فيهم لا كورتيزون وهذيك المسائل ديال لا كورتيزون كتقد دير الضغط في العين، كتقد دير الجلاله. راه ضروري بحال on ne fait jamais on fait pas d'omelette sans casser deux. Voilà donc ملي كتعمل هذوك التقاطر ربما يسرعوا لها الوتيره باش غتكون لها الجلاله. حنا مثلا نعطيك مثال، كيجي مريض كنعملوا له العمليه في الجلاله اللي هي كتكون اكبر، يعني كتكون العين اللي ما كيشوف بها قل، كيكون عنده العين الاخرى بالنسبه له راها مزيانه. كتعمل له العمليه كيولي كيشوف هذيك العين مزيان، كيقول لك ملي فتحتي لي هذه ضعفت لي هذه، ولكن راه ماشي ضعفت، راه هذيك القوه ديالها كانت مثلا كتشوف 5/10، الاخرى كانت ما كتشوفش حتى 1/10. ملي كتولي هذه كتشوف 10/10 مولات 5 كتولي قليله. ولكن كيقول لك لا هذه راه هي اللي كانت عندي مزيانه، يعني حتى التعبير عندب لي الاخرى هذه ولات الاخرى نقصات باسكو وحده تتجر على الاخرى. كيقول لك نقصات. ولكن دابا دكتور اسمح لي واخا دابا مشات عاودت استشرت الدكتور ديالها اللي دار لها العمليه وداك الشيء، واحد بروفيسور كبير قال لها لا بدا خصك تحيدي الجلاله. دابا احنا ما قديناش باقي نخليوها لان مادام تكفصوا عليها في هذا الاول. ليلى سمح لي حتى الاخر هذا راه واحد يبقى به فيهم ما تصورش. ليلى راه قال لك لو دكتور من الاول، راه الطبيب تيقول لك حيدي الجلاله ما خاصهاش طيب ولا ماشي تي اللي عارفه، راه الطبيب اللي عارف. تي يمكن عزيز عليكم تفهموا بزاف الحوايج وما فاهمينش، وغادا اللازير غاديه ستار وارز وداك الشيء. لا شدي بلاستيك ليلى، شدي بلاستيك. وديجا ماماك خايفه دونك ما تخلعيهاش. ماما خايفه دكتور وتيام خلوعه الحاله ديالها وديك الوضعيه ديالها كذا زعما اثرت فينا بزاف. ولكن دابا حنا درنا باش هي يدوزها الحال ساعه مسكينه رجعت للور ما عرفنا شنو لا رجعت. لا غير تقول لي دكتور واش الجلاله زاد واش ممكن تحيدها ياك ما عندهاش شي تاثير ولا كيفاش ما عندها اهلا بكم مستمعين الى هذه الجوله. انت دابا مازال غاديه في الفكره بان اللي دارت العمليه هي اللي دارت ما كتقولي غادي تزيد تكمل. اذا مازال غاديه في الاطار بان راه هذيك العمليه هي اللي دارت لها الجلاله. اولا راه ما كايناش العلاقه. النقطه الاولى. النقطه الثانيه ان الجلاله راه ضروره خصها تحيد ضروري، ولكن واش غتشوف ولا ما غتشوفش راه ما تطلبوش من الطبيب يعطيكم النتائج قبل ما دخلتوا الامتحان. راه كندخلوا الامتحان كنحيدوا الجلاله، كنحاولوا ان الجلاله ما تكونش قاصحه. اذا كان الجلاله قاصحه راه كتكون الظروف ديال العمليه كتكون اخطر، كل ما عطلتيها كتكون اصعب. راه ما يمكنش، راه ماشي العين غنردوها جديده، يعني كاينه واحد الجلاله غنحيدوها. جبتي الجلاله قاصحه راه غادي تطلب لنا واحد الطاقه ديال العمليه اللي هي اكثر، والعين كتبقى عندها الذاكره ديال هذاك الحراره اللي حطينا فيها، ربما تكون عندها تاثير في الجفن. ربما الا جينا نقولوا الصراحه راه كيولي المريض مخلوع، كيقول لك خلعتيني. لا ما قلتيش له كيقول لك ما قالش ليا. واش ملي كتاخذي السياره وكتبغي تسافري واش كتبقاي تسولي راسك واش غادي نتقلب في هذه
الفيراج، واش غادي يوقع لي كروفيزون، واش غتشعل لي العافيه في الطوموبيل، واش هذا كتجيو عند الضروب وكتمناو كاع المشاكل. المساله السؤال الوحيد اللي ممكن يتطرح هو واش خصني نعمل العمليه ام لا، ماشي واش غتعطيني النتيجه ولا ما غتعطينيش النتيجه. كنتسائل على هذه ملي كنكون في مسائل اللي هي تكميليه وماشي ضروريه في نطاق التجميل. ملي كنكون مثلا غنعمل واحد العمليه ماشي ضروريه، دابا عندها الجلاله كل ما اخرتيها كل ما كتصعب. ودائما كنقول للناس بصفه عامه راه الجلاله، عمليه الجلاله بحال السياقه اللي كنسوقوا السياره. الا سقنا في لوطوغوت في النهار راه ماشي بحال شدينا السياره في الجبل في الليل في الثلج، راه كل ما تعطلناها كل ما كتنقصي من الحظوظ. ميرسي بوكو ليلى، الله يخلي لك الوالده والله يعاونك. خديجه معنا من جديد 05 22 36 10 36 05 22 36 10 36. Sinon par SMS 55 66 si vous voulez poser vos questions au docteur Chahabi avec nous jusqu'à 10h. Khadija. صباح الخير. صباح الخير خوتي. كنشكركم على هذا البرنامج. انا تنشكرك اللي كتسمعي لي. ميرسي بوكو. بارك الله شكرا فيك. خديجه، مرحبا. بارك الله فيك. عافاك انا كان عندي مشكل ما بقاش ليا الدموع، انا فاش خاف. فهذا وبغيت نعرف واش عندها دي زانكونفينيون، زعما كيدي فاش خاف واش واحد يوقع ليه شي تاثيرات. لو ساندروم سيك ماشي ما بقاوش لك الدموع، وهنا تكلمنا عده مرات على هذا المسألة. شحال السن ديالك؟ 42. ما عندكش البروده في الجسم ديالك؟ ما عندكش الروماتيزم؟ لا مشيتي لا الحمد لله. شفتي الطب الباطني ملي لقيتي هاد الدموع هادو تغيروا لك؟ شفتي الطب الباطني؟ لا اولا انا المدفع عطاني نبقى ندير دي غوت لي لارم ارتيفيسيال. عندك نظارات؟ عندي. كديريهم شاي؟ ما كديريهمش؟ ما كنديرهم. فوالا المشكله هو خديجه اولا اولا راه اللي عندك انت ماشي هو لا sécheresse. Ça s'appelle le syndrome sec de façon scientifique, mais c'est pas la sécheresse. لأن الدموع العادية اللي كيخلقنا بهم الله سبحانه وتعالى، هذوك الدموع كينزلوا مع الجفون، هما مزيتين وثقال ماشي جاريين، فيهم لدام يعني لدام اكزاكتومون. هذيك لاكوش مزيانه اولا كتعاوننا باش نشوفوا، وكتحمي لنا القرنيه، لان القرنيه هي اللي كتحس بزاف، كتحس حتى بداك البرد. كاين الناس اللي كيقول لك ملي كنخرج للبرد كتبدا تدمع عليا عيني. انا رجعت كنحس بهاد دابا كيحرقوني واخا ما كيكونش البرد بحال على عينيا كيجيهم البرد. اذا لان هذاك الغشاء اللي هو خصو يحمي لك القرنيه ملي كتكون العين محلوله وبين الترميشه والترميشه، كيخص هذاك الزيت يبقى ويحمي القرنيه، عندك كتبخر بسرعه. اذا ملي كتبخر بسرعه ما كيبقاش حامي القرنيه. تبخر صافي سي فابور تبخر. اذا ملي كيتبخر هذاك الدموع اللي هي زيتيه اللي هي دهنيه، اذا ما كتبقاش محميه القرنيه. كاين عده اسباب. اولا الا كان عندك طول النظر ولا كان عندك انكساريه النظر، راه ممكن يغيروا لك هذه النوعيه ديال الدموع. الا كنتي كتشتغلي على الكمبيوتر كيزيد يغير لك نوعيه الدموع. الا كنتي كدير السياقه بسرعه بواحد مده طويله كتزيد. خديجه tu allais réveiller تتباني ليا فاهمه بزاف الحوايج، علاش هادشي كله ما قدرتي ما فهمتيش هادشي؟ ولا الطبيب ما قالكش هاد لو ساندروم سيك سيتي جوست قال لي ما فيش خير، خاصك تحطي ديري لي لارم ارتيفيسيال. Ne dites plus sécheresse، قولي syndrome sec. ولكن بالعربيه انا ما كنقولش الناس راه عندكم الدموع نشفوا لك، لان الدموع ماشي كينشفوا، يعني النوعيه ديالهم كاين عده انواع وعده. alors la solution docteur لا سوليسيون خصها بعدا دير النظارات ديالها هما الاولين. تي داكور افيك نو خديجه؟ ثانيا طريقه التعامل ديالها مع الجهاز الحاسوب، لان كتشتغل مع الجهاز الحاسوب واحد مده طويله. خاص تعرفي بان ملي كتركزي ما كترمشيش بواحد الطريقه بديك الوتيره اللي خصها ترمش العين، تكوني كونسونطري بزاف، تكوني حل عينك اطول. اذا خصك تعملي هذوك الدموع الاصطناعيه في الفتره اللي كتشتغلي باكثر، يعني ديريهم حتى 6 7 8 10 المرات في النهار على حسب شحال كتشتغلي، وتبداي تفكري ترمشي عينيك ملي كتكوني كتشتغلي امام الكمبيوتر
كمبيوتر خصو يكون نازل شيئا ما باش هذيك الحراره كلها ما تجيش لك على حنانه دابا فعلا ممتاز. انا ممتاز لان هذيك الحراره كتساعد عاوتاني على تبخر هذوك الدموع. وفي المساء يوم نعم ويوم لا لازم تساعدي هذوك الجفون ديالك، غتساعديهم، غتحطي واحد ضمادات او فوطات في الماء دافئ وتعصريهم وتحطيهم على عينيك مسدودين لمده 10 او 15 دقيقه كل نهار، اليوم نعم ويوم لا. ملي كتكملي هذيك المده ديال تمضي، ملي كتخلي هذوك الجفون هذيك المواد الدهنيه كتذوب بهذيك الحراره، من بعد تقومين بتدليك الجفون مساج باش كتحاولي كتخرجي هذوك المواد سو الجفون يعني التحتانيين من التحت للفوق والفوقانيين من الفوق للتحت باش تحاولي تخرجي هذيك الدهون، وغادي تشوفي بان راه المسائل غتحسن اكثر. ولكن النظارات ديالك هي 90% ديال الدواء. L'ordinateur, tu l'utilises pour du loisir ou bien pour le boulot? Non, je suis architecte, donc c'est le dessin, c'est la conception. Donc il faut que juste que tu positionnes correctement ton... Parce que c'est la chaleur, c'est la chaleur. شحال عندك في المقاسات؟ عندك هيبرمتروبي، عندك بلوس شحال؟ Non, ما عقلش exactement, mais une toute petite... Aussi petite soit-elle, il faut la porter. Et surtout, si tu es architecte, tu dois travailler avec tes yeux jusqu'à la fin de ta carrière, hein, déjà. Donc c'est un vrai patrimoine, hein. C'est pas que les mesures qui comptent, hein, là, du coup. En même temps, est-ce que je peux avoir les coordonnées du docteur Chabi? On peut te les donner hors antenne ou tout simplement en nous appelant si tu veux bien. Tu nous appelles au secrétariat au 05 22 36 83 03 ou bien 04. Merci beaucoup Khadija. Il mène avec nous de Rabat au standard. C'est Khamsa 22 36 10 36, c'est le numéro du standard, hein, pour arriver en direct avec le docteur Chabi pour une consultation. Docteur, tu pourrais opérer toi si la technologie te le permet. Un jour tu pourras opérer là de la radio à distance. Iman صباح الخير خوتي. إيمان صباح الخير. كي صبحتي صافا؟ الحمد لله ربي يخليك. هادي مازال ما فايقة. حلي عويناتك. لا فايقة. عند الدراري كيفيق بكري. هما اللي تيفيقوا. ضروري. إيمان هو معك الدكتور شعبي. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير إيمان. لاباس؟ نعم لاباس. الله يخليك، انا عندي بنيتها دابا عندها 6 سنين ونص، حتى هي ما تشوفش مزيان، عندها الاستيغماتيزم. مشيت لعند الطبيب خرج ليها نضاضر، ومن بعد قال لي غديري لها الترويض. درت لها الترويض تقريبا في شهر جوج، ما وصلت لشهر 5 6 طلع ليها نضار. كان عندها تشوف 2 على 10 ولا عندها دابا تتشوف تقريبا 3 على 10. من بعد هذيك لابيريود ديال الصيف وداك الشيء كانت البحر ولا بيسو كتحيد شويه الزوين نضاضر وداك الشيء، عاود هبط لي مرة رديتها لعند الطبيب، هبط ليها عاوتاني في 7 على 10. قال لي غديها لعند الطبيب ديالها دير تعاود تبدل الزاج ورديها لعندي. ملي ديتها لعند الطبيب بلاصه شافت الزاج جديد اللي غيخرج ليها 8 ونص. قلت له واش ردها لعند الطبيب ديال الترويض؟ قال لي سي با خلي لها غير مضادره ممكن يتحسن. انا بغيت نعرف واش ممكن تعاود يتحسن ليها النظر وتوصل 7 على 10. شحال عندها في الاستيغماتيزم؟ ما عرفتش بالضبط، قال لي عندها كبيره شويه الاستيغماتيزم. لحقاش كان عندها الاستيغماتيزم كبير خصها دير لا توبوغرافي، لان المشكل لان ما كتوصلش على 10 على 10. نورمالمون خصها توصل ل 10 على 10. 6 سنين ونص من الضروري انها تعمل واحد الفحص ديال لا توبوغرافي كورنيان، وواحد لو تيست كيعمل واحد العدسه صلبه باش تشوف واش هذيك العدسه كتطلع لها الشوف ديالها ل 10 على 10، باش نعرفوا واش الترويض اللي غيساعدها ولا خصها تستعمل العدسات الصلبه من هذا السن هذا. لان الا كانت عندها انا كنستعملهم، انا عندي الاستيغماتيزم ولا ميوبي كنستعمل الصلبه ماشي اللينه. لا الصلبه اللي لون فيجي كندير. لان غير واش غير ممكن ندير ونتحملهم لان على حسب لا توبوغرافي، لان ربما كاين احتماليه ان يكون عندها مشكل في القرنيه، وفي هذه الفتره هذه اللي خصنا نردوا معاه البال، لان ربما راه ماشي غير المشكل ديال ان هذيك لوي امبليوب يعني واحد العين 6 سنين ونص، ولكن راه بوتيت فينا ممكن لنا في هذا السن هذا باش يمكننا نتداركوا عده مشاكل. سي با ترو تار ان توكا. لا لازم تعمل التوبوغرافي باش تعرف القرنيه. اذا كانت يعني المقاسات ماشي كبيره جدا ممكن ان نراقبوها بلا توبوغرافي سنويا، وحتى الوقت اللي ممكن نديروا لها العدسات الصلبه. ايمان الطبيب ما قال لك والو على هذا الشيء كله؟ انا جو توجور ايتوني، تقولوا مشيتوا على الطبيب وبت
vous recevez enfin les conseils du docteur Chahbi, c'est beaucoup plus que علاش ما دارش هاد لي زاناليز كله الطبيب اللي عندك؟ ما عرفتش انا دار لها كونسلطاسيون عاديه، قال لي راه عندها الاستيماتيزم شويه كبيره، راه كتشوف، قال لي هو بالنسبه هي راه كانت كتشوف 2/10 وما وصلت زعما 2/10، يعني راه طلع ليها يعني راه مزيان. قلت له انا يعني راه عاود هبط ليها، يعني تقدر عاوتاني يوصل لها حتى 10/10 عاود يهبط ليها يعني مع المده. قال لي لا غير نضادر ما خصهاش تشيدهم بالمره في الصباح وفي الليل، راه غادي يبقى محسن ليها ما عرفتش. يعني قلت انا هبط لها يعني مره اخرى عاوتاني لا يقدر يطلع لها غادي يهبط. لا المشكل وصلت لاج ديال تفوت 10 سنين شي حاجه ما يعرفش واقيلا يطلع لها. المشكل هو ان اذا كانت المسائل غير ديال القوه البصريه القوه البصريه هي ان يعني كتوصل 8 أو 9/10، راه المشكل هو ان الا كانت القرنيه فيها اختلالات، هذاك الشيء باش خصنا نشوفوا الطوبوغرافي، الا كانت فيها اختلالات الا مشات تعوجت لنا القرنيه راه من الصعب ان نردوها عاديه، ولهذا فما كتبقى لنا المشكل ديال واش العدسه الصلبه غتحملها ولا ما غتحملهاش. هي اذا كان مشكل، وهنا كنتكلم في الاحتمالات، لان خص بعدا نعملوا الطوبوغرافي، والطوبوغرافي غتعطينا واحد النبذه. يا اما راه من الضروري ان تعمل العدسات الصلبه من الان، لان في هذه الفتره هذه راه ممكن تعوج لنا هذه القرنيه ويولي من الصعب ان نتداركوا المشكل. اذا ما خصناش نمشيو دائما في الخلط بين لومبليوبي والمشكل ديال القرنيه او تكوين القرنيه. وهنا تكلمنا على الكيراتوكون هنايا، يعني القرنيه المخروطيه اللي هي من المحتمل انها تكون ملي كيكون لا ستيغماتيزم كبير، فضروري ان نعملوا، لان كاين بعض الحالات كتكون لا ستيغماتيزم ماشي كبير وكاين ان كيراتوكون وكنظنوا بان العين راه معكازه وكنبقاو في الترويض وكنخليو هذه القرنيه تبقى غاديه وكتعوج. Iman, il faut continuer à suivre ta fille, surtout à 6 ans, là c'est l'école et tout ça. Donc là, merci beaucoup pour votre appel 05 22 36 10 36. Il y a Samira de Fès qui nous dit j'ai une forte myopie et un seul œil avec un cerclage et au laser. Comment préserver ma vue, docteur? D'abord, une forte myopie et un seul œil avec un cerclage au laser. Comment préserver ma vue? اولا عندها قصر النظر كبير، يعني فورت ميوبي، السن ديالها ما عرفناش شحال عندها، باش يمكن تعمل الان الا كان عندها استقراريه المقاسات كتعمل فحوصات، وملي كتعمل الفحوصات ممكن نعملوا لها تصحيح النظر، لان كاين عده ناس كيقول لك راه عندي فورت ميوبي هو عنده -5، ماشي فورت ميوبي بالنسبه لنا، كاين اللي عنده -25، كاين عنده -30. اذا كاين الان الحمد لله يا اما كيكون تصحيح في القرنيه اذا كانت المقاسات ماشي كثيره بزاف والقرنيه كتسمح لنا باش نقوموا بهذاك النحت باللازير، يا اما باللازير اكزيمير لازيك بوفانتو لازيك اللي تكلمنا عليه عده مرات، يا اما اذا كانت القرنيه ما يمكنش نعملوا تدخل في القرنيه ممكن نعملوا العدسات اللينه داخل العين لي زيسيل اللي تكلمنا عليهم، هذوك العدسات اللي كيجيو من سويسرا واللي كيتصنعوا خصيصا لهذيك العين. اذا اول حاجه اللي ممكن تعمل هي تعمل الفحوصات باش تعرف العين ديالها في اي اتجاه كاين. بالنسبه للسيركلاج يعني اللازير اللي معمول لها الشبكيه اللي هو تحصين للشبكيه حتى نقص الاحتماليه ديال انفصال الشبكيه او لو ديكولمون دو لا ريتين، خصها مراقبه سنويه بالنسبه لضغط العين، لان لي فورميوب قد يكون عندهم مشكل ديال ضغط العين. ثانيا ممكن ان قد تكون واحد الثقب في الشبكيه يتكون وتعاود تعمل واحد تحصين باللازير، لان المراقبه ديالها ضروريه وخصها تعمل احتياطات، لان بالنسبه للناس اللي عندهم فورت ميوبي كيخصهم يحاولوا ان الحراره، لان الحراره كتمدد الجسم، يعني الحمام او تهز ثقل او تزحم، هذه كلها مسائل ممكن قد تعطينا تمزق للشبكيه وانفصال الشبكيه، ولهذا فكتكون انفصال الشبكيه في الفصل الصيف كتكون اكثر، لان كيكون تمدد الجسم وكيكون تمزق الشبكيه وممكن تكون انفصال الشبكيه. Voilà, j'espère que Samira de Fès aura compris. C'est suite à sa question par SMS au 55 66. Si le SMS, vous continuez à balancer vos SMS, on les lira dans quelques instants. On va aller à Marrakech voir si Mohamed Mana au standard. صباح الخير سي محمد. صباح الخير خويا. دايرين سيدي تحيه للدكتور. صباح الخير سيدي، معك الدكتور شعبي. الله يبارك فيك سيدي، عندي واحد الحالة الله يجزاك بخير دكتور. مرحبا. الحالة الأولى عندي واحد الوليد اللي هو عنده تطليح الشاشة ديال الحديد بينه وتيدير داكشي السدود وتربى على داك اللحم، يعني تربى على داك اللحم ما تضر ما والو. واش كاين شي مشكل ولا ما كاينش؟ كيفاش تربى على اللحم؟ يعني واش طلع على القرنيه؟
بزاف. واش القرنيه ما بقاتش كتبان؟ يعني ما كيشوف بهذيك العين ولا ما كيشوفش؟ لا تيشوف بها دابا تيشوف بالعين ديك البلاصه البيضاء كنت دايره ليه ديك الشيشه ديال الحديد وغبرات داك ما بقاش تبان بزاف تبان شي شويه ولا ما تضر ما والو. يعني تكون له بحال الضفر. بحال الضفر لا يزيد. ايوا هذاك الضفر ممكن يحيدو. يمكن يحيدو دكتور. اي ممكن يحيدو لكن يعني الا كان تما جسم خارجي من الاحسن يحيدو. اش قال لي الطبيب اسي محمد باسكو انت في مراكش اش قال لي الطبيب؟ انا في مراكش ولكن الحاله زعما ما عمرنا دينا هو الطبيب ولا شي حاجه كان سميتو ما تضر ما والو بقينا ناعدين. لا خاصو سورتو لي سودور خاصهم يحيدو راسهم على داك الشيء ديال لي زيكلا ديال الكابل هذاك سميتو جو سي با لو كودارك هذاك سي tueur ça pour les yeux là tu t'es شحال من واحد عمى بالكودارك. سي لا اون بارل دو لونيت دو بروتيكسيون باسكو بزاف الناس كيستعملوا الكمبيوتر كيقول لك بغيت لي لونيت دو بروتيكسيون. لي لونيت دو بروتيكسيون راه هما اللي كاين عند الناس اللي كيديروا هاد الاشغال هذه بحال مثلا السوديور بحال مسائل الناس اللي كيكون كيشتغل كيضرب مطرقه ديال ان ربما الجسم الخارجي قد يدخل عنده العين ديالو لازم خصو يحمي العين ديالو بالنظارات راه ضروري مفروض عليه لان راه المشكل ماشي الا الاجسام اللي كتجي تما خارجيه راه حتى داك الضوء اللي تكلم عليه سي نور الدين هو الكودارك راه قد ياثر حتى على الشبكيه داخل العين لان هذه المساله هذه ضروريه. بالنسبه للسؤال الثاني السؤال الثاني دكتور عندي البنيه عندها 7 سنين كانت كان النقص ديال الشوف ديالها عقد زاين معلمه كنت تقول لها ماما قالت لي راه ناقص داكشي ولكن ما ردتش لبال. المعلمه مزيانه هذا ديالها تحضري قلت لها كذا راه ما تشوف مزيان وبقينا ناقص لها الشوف بزاف يا دكتور من 7 سنين ودابا عندها 18 سنه وباقي داك الشوف لحد الان ومتبعنا الطبيب دائما. وراه ممكن يتصحح دابا الان. ما تصححش داخل هو لا كيتصحح داك الشيء اللي كتشوفوا بالنظارات ممكن تشوفوا يا اما بعدسات صلبه يا اما ممكن يتصحح بالعدسات داخل العين وما تبقاش تعمل نظارات او تعمل نظارات صغيره لان عندها دكتور. نعم دابا راه تشوف مزيان ولكن تحيد النظر ما تشوفش تبقى دائما تبقى راه ممكن نحلوا ليه راه هادشي اللي كنقول لك السي محمد تفرجي راه ممكن يتحل مشكل ان نصحوا ليها النظر بلا ما تبقى دير نظارات. شكرا بزاف سي محمد الله يخلي لك وليداتك. حسن من نوار انا عندي كسار النظر كيبان ليا جوج نقاط خايلين في كأدم عيني قدام عيني مشيت عند الطبيب قال لي ماشي مشكل. اذا عنده انكساريه النظر عنده لاستيغماتيزم خصو لازم يعمل نظارات. الطبيب اللي قلب له الشبكيه راه وما كاين حتى شي مشكل يعني هذيك المياه الزجاجيه داخل العين كتبدا تبان بحال الخيوط قدام العين ولكن اولا خصو يعمل نظارات دائما وثانيا انه اذا كانت عنده مشاكل اخرى بانت له بحال البراق بحال الضوء امام العين يعاود يعمل فحوصات للشبكيه. دونك حسن جيسبر كو فهمتي ماشي مشكل قال الطبيب تيمشي عندو تيقول ماشي مشكل اذا قلب له الشبكيه راه ما كاينش مشكل لانه ربما ما كيعملش نظارات دائما. دكتور un autre SMS ce sera le dernier de ce matin. بغيت نسولك اخويا اختي دارت العمليه ديال القلب ومشى ليها شوف كتشوف البعيد شويه حداها ما كتشوفوش اش خاصنا نديروا ليها؟ شكرا. اولا خصها تمشي عند الطبيب ديال العيون باش نعرفوا شنو عندها لان ربما غادي يكون عاملين يعني الربط بين العمليه وبين النظر اللي ربما ما يكونش عنده بحال السيده اللي تكلمات معنا قبيله قالت لك عملت مع العمليه بالنسبه لهذاك القادوس ومن بعد تكونت لها جلاله ربما انها السن ديالها ولا هو اللي خلاها انها عندها فوق من 40 وكانت المشاكل ديال القرب ولا تكونات لها وخصها تعمل نظارات ولكن من الضروري تعمل فحص عن طبيب مختص للعيون باش نشوفوا واش الشبكيه ما فيهاش مشاكل واش ما كاينش ضغط واش ربما خصها الا نظارات يعني مساله خصها لازم الفحص دقيق. دكتور il y a un dernier SMS qu'on va lire parce qu'il me fait ما عندنا الطبيب parce qu'il croit qu'il parle au ministre ما عندنا الطبيب في تيزنيت اكادير بعيد. Merci. Donc voilà docteur
merci beaucoup. Une fois de plus, si vous voulez les coordonnées du docteur, c'est simple, hein, vous appelez juste au secrétariat de Shada FM au 05 22 36 83 03 ou 04 05 22 36 83 03 ou bien 04 05 22 36 83 03 ولا 04 لبغيتوا les coordonnées ديال le docteur Chahabi. Docteur, merci beaucoup. C'est moi. La semaine prochaine, on sera un petit peu absent. Hein. Un petit peu. Voilà, juste le week-end tranquille du côté de la France. J'ai un mariage, donc c'est pas moi, c'est ma petite sœur, qui se marie. Voilà, Mabrouk Alia. Elle a de la chance. Et donc nous on revient la semaine d'après. Cette émission sera rediffusée hein, avec l'accord de Mehdi, hein, bien sûr, demain matin entre 6h et 7h si vous ne l'avez pas suivi. En tout cas, on vous souhaite une